وهذاك مهمتي عاوش ليك عيله زيد اجواء رائعة الخوت، والله الا اجواء رائعة. دابا ان شاء الله غادي شوية نجبدو ال détecteur ديالنا ونبداو نقلبوا واش لقاو شي عمله الخوت هنايا. الله، وال détecteur ديالنا X-Terra Pro، غنتوكلوا على الله. هاد ال terrain هذا بقيرات مازال كنقلبوا الخوت. هنا لقينا واحد الحفرة هنا، ها هي هنا حفره هنايا، حنا غادي نسدوهم. المهم جبدنا منهم الفيتش كيف العادة، الفيتش يا الخوت، الفيتش الومنيوم عاوتاني الخوت. هنا الخوت بحال الضربة ديال 5 دراهم في البحر. هي اش قلت لكم، بحال 5 دراهم يعني بحال بطاطا السرديل. هاد الحجيره اللي جبناها من هنا، قلب هذيك اللي في يدك بس بشوية، راه هو حديد. هانتوما الخوت لقينا واحد العملة 10، اقرا باللغة العربية ياك، 10 francs، فرنكات ياك. هاكا تفعل باش تبان فيكم دابا مزيان. 1371. الحفيره ديالها الخوت. هادي سير انت من ديك الجهة ولا لا لا لا. هيا هنا. ها ضربتها. قلت لك عاد كيس عملة. زبرتها 20 ليكم ولا لا؟ الخوت نزلوا ال X-Terra Pro ديالنا تبارك الله عليها. هيا الخوت وحده اخرى، هاي ها الاولى 10، الثانية الخوت. الخوت كنت غادي دابا ونلقى واحد الاشارة راه عريتها، ها هي واحد الاشارة هنا عريناها، كاينين جوج ديال الجرونات ها هما وجرن، وفي هذا الاتجاه يعني ميلان ديال الجرن في هذا الاتجاه، يعني غنمشيو في هذا الاتجاه الخوت من هنا، وغنمشيو في هذا الاتجاه هذا بحال هكا، غنمشيو هكا. هما علامات اخرين نتوما، جرن على شكل يد ديال الدجاجة، شا العفطه ديال الدجاجة. وهنايا كاينين سيالات، وكاينه واحد جرن اخر، واش بصمة هادي؟ لا، كاين واحد الجرن وسط منه حجره وغادي نتوما كما كتشوفوا. وهنا عندنا جرن اخر فيه جوج اجران، ها هما يبانوا لكم هنا مع البصمة. ها البصمة الخوت، ها نتوما صبعي على قد صبعي، هذا لاحق بي كان قدي، ولكن هاد العلامات هادو وهاد العلامات هادو عيناهم en face مع هاد العلامات، ولكن علامات هادو بزاف، يعني خصك تكون اكثر من اينشتاين باش تحل هاد العلامات هادو. ولكن حنا نتوكلوا على الله ونشوفوا شنو مخبي هاد الحقبة الخوت. توكلوا على الله. حنا غادي ناخذوا العلامة، نشوفوا شي علامة غادي ناخذوا. المهم هاد العلامة قلنا ديال البصمة، يعني تثبيت، بصمة التثبيت. شوفوا هاد الحجرة هادي قلبوا عليها، ويجي واحد الفكايرين قال لينا اش كديروا، سيروا بعدوا علينا. واحد الفكايرين هو الخوت. واش كاين شي حاجة هنا؟ ما كاين والو، حتى هنا ما كاين والو. وهذا كما كتشوفوا الخوت راه قص صخري هو هذا. حنا غنتبعوا ال X، هانتوما كتشوفوا واحد ال X ولكن راه ما كاملاش بحال ال Y، الاتجاه ديالها غادا لهذيك الحجرة منين جينا. حنا غنمشيو العكس ديالها، العكس ديالها كيشير لهاد البلاصة هادي، لهاد الحجر اللي لهيها. حنا غنمشيو نقلبو. خوت هنا كاين واحد الاشارة، 97 مخلطه، عرفناش شنو هي، هي كتبان لكم عرفنا شنو حنا. شبعانه حجر اصاحبي، البلاصة كلها كيما شفتوا الخوت راه شبعانه حجر. هيا كاين شي حاجة هنا باش يسمعوا vibreur. حتى نديرو vibreur الخوت، كاين الصداع داكشي علاش. كاين شي حاجة هنا سفيان، شد شد. لا اسمح لي اسمح لي، كاين الشمس اصاحبي. هادشي سفيان، تجي تشوف تجي تشوف. الله الله الله، شنو هو؟ ها؟ ما نعرفش شنو هو، جاتني بحال الطين هذا خوت. الله يبارك يا ربي، بسم الله بسم الله، من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك الله تبارك الله. شنو هادشي يا صاحبي؟ خلينا الله الله يتوليش كنقبقى. ساد عليها بالحجر اصاحبي. بوب بوب تبارك الله. خوت خوت خوت، الله يبارك الله يبارك. شد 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 شد، جي منا جي منا على الشمس، جي منا على الشمس اصاحبي، جي منا. خوت نحلوها، توكلوا على الله، بسم الله. ناري ناري، فرقعتها فرقعتها صاحبي. الله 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 يبارك، بسم الله بسم الله الخوت، بسم الله بسم الله. الله الله، غنانا الله عز وجل. حرام والله ما نتيق خوت شي. والله الا وليت كنقفقف اصاحبي. خوت تبارك الله، الله يبارك الله يبارك. خوت حصيله، حيد في حالاتك نتوما الخوت الحصيلة. تا من بعد نطويها ونقول لكم شنو هي. راه شنو هي هادي؟ هادشي راه قديم اصاحبي، فلوس مابقاوش باينين اصاحبي. شنو هادشي؟ تبارك الله. غادي خبي حيد. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حيد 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 حيد، شد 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 هكا. الخوت كما شفتوا لقيناه هنا حدا هاد الحجرة والعلامات اللي وريناكم تبعناهم، ربي يسر لينا في هادي. راه شفتوا الحفرة راه ما غارقاش الخوت، الحفرة ما غارقاش، الحفرة تقريبا كاينه شي 30 سنتيم ما فايتهاش. الله يبارك الله يبارك الخوت، اول مرة نلقاو الكنز الخوت، الكنز. سد سد سد، اردم اردم عليها اردم عليها اخويا، اردم عليها. خوت الحصيلة اللي لقينا في ديك الجرة واللي لقينا في ديك الغابة الخوت. بان ليا هاد الحقبة هذا كان فقير الخوت. الزر ما عندناش. ها هي شوف شنو لقينا عاوتاني، لقينا واحد الرمح، شي رمح قديم الخوت هذا. رمح قديم. لقينا القرطاس الخوت. ماما شوف شوف. هذا مكتوب عليه Magnum، وهذا فيه النجمة، وهذاك عارفين الخوت ديال الحلف، ديال الحلف ديال العسكر. هذا شوف كيسدوها من هنا باش ما تعاودش يستعملوها. شا الضربة ديالها هي كاينه الوسط. ايوا وهاد البلومه هاد حتى هي تكون بالا هادي. ايوا خوتي هاد الحقب هذا جاب مع هاد الفلوس هادو شنا هما؟ العلم لله، خصنا نقلبوا عليهم. شو واحد القرطاسه قداش الخوت، شحال صغيرة. شوف فيها واحد ال drapeau تما، والضريبه ديالها هي في الجنب هنا. والحقبي جاب لينا هاد الخويتمات الجوالق. فقير فقير هذا خوت. بالنسبة لهذيك الجرة والمسائل واللعيبة هذيك كلشي، هذاك الشيء غير كذوب، غير تصوير، غير كنضحكوا معاكم. وانا نمثلوا لكم. كاينين بعض الاخوة اللي كاين بعض الخوت اللي كيمشيو كيديروا هاد اللعيبة هادي، كيقول لك راه كنجبد الكنوز، كيجبد داك الشيء. ما كاينش الكذوب، كيحفر كيردم داك الشيء، كيدوز واحد 3 ايام 4 ايام حتى لسيمانه، كيعاود يرجع ليه تيحفرو بما تغيرت عليه الطبيعة وداك الشيء. كتجي كيبان لك راه افري وكيبدا يحفر ويجبد لك داك الشيء. كون لقى داك الشيء غادي يبقى يدير داك الفيديوهات، كون راه مشى زاد بحالاته. ما علينا، هادشي الخوت راه انا اللي درتو غير باش نضحك معاكم الخوت. وهادشي اللي كاين، وتهلاو ليا في راسكم، ونشوفوكم في vlog جديد ان شاء الله، ونخليكم مع الطبيعة.